مساء الخير لكم. ان شاء الله تكونوا لاباس. مباشرة من جيولوجي كلوب de l'université de ورقلة. رانا اون ديريكت. اسك راهو يمشي؟ هذا ثاني لايف ليا، ان شاء الله راهو يمشي. نستناو شويه الغاشي يتلم ونبداو. السلام عليكم. انديكيونا برك في لي كومونتير بلي راكو تشوفوا فينا، باسكو راني عندي 10 دقائق نسيي نلونسيه. هذه ثاني اكسبيريونس ليا في اللايف، واليوم مع لو كلوب دو جيولوجي ورقلة. يا الله، او يقولوا لي راهو يمشي في لي كومون في لي ميساج. ان شاء الله تكونوا ملاح. واش مدايرين مع الحجر الصحي؟ كيفاش راكم؟ هاي انيا. ايا صافا enfin lancé yes yes c'est bon merci ايوب. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. وين راكم؟ ان شاء الله لا فامي تاعكم كامل تكون ثاني مليحه في هذه الظروف الاستثنائيه اللي رانا نعيشوا فيها. ميرسي فارس راهو يقول لي بيان. وسام رانا نشوفو هيا تري بيان. دوك واحد 5 مينوت برك ونبداو. سامحونا على التاخير، سما راني قاعده نتعلم ندير دي كونفيرونس لايف، وهذه ثاني خطره ليا. دونك مرحبا بكم. وي نبارطاجيوه ان شاء الله، نونجستريوه ونديرو دي نوت فارس باش اللي ما حضروش يقدروا يستفادوا معنا. دونك نبدا. انه الكلوب جيولوجي كلوب ورقلة هو نادي تابع لجامعه قصدي مرباح بورقلة. يقوموا بانشطه عديده في مجال جيولوجيا، في المجال لي كومبيتيسيون، مجال ثاني لي كونفيرونس. وبداو هاد لو بروغرام كارونتين بروغرام لينا للناس اللي رانا قاعدين في الدار باش نستفادوا الماكسيموم. دونك نشوف انيشيتيف بزاف هايله. claim to learn and dig to earn. دونك السوجي تاعنا اليوم راح يكون ان شاء الله على المنتورينغ، على التوجيه. hello everyone. سالو. راح ندير لكم زكي، راح ندير لكم منتورينغ، راح نهضروا على المنتورينغ، نهضروا على التوجيه والخطه تاعي يعني لليوم. انه راح نعرف اصلا لا سورس تاع هذا المنتورينغ منين جا، ولا منين جا اسم المنتور، واش معناها لا ديفينيسيون براتيكمون كي يقول واحد انا عندي منتور. كيفاش نبني علاقتي به، ولا كيفاش ندير علاقه ولا يكون عندي منتور. كاين دو تيب دو منتورينغ. كاين لو منتورينغ فورميل، تسمى يكون في ان بروغرام، راك في ان كادر، راك في برنامج. ولا يكون انفورميل، اون فوا تتلاقى بون بيرسون. نقول من بعد كيفاش نحكي كا بار كا لي بيرسون اللي تلاقيت بهم وقلت عليهم بلي هادو هما لي منتور تاوعي واللي عاونوني بزاف في حياتي.
دونك ونحكي ثاني على البرامج اللي شاركت فيهم اون طونك منتور ولا منتي. راح نحكي على لي تشالنج تاني باسكو هاد لا ريلاسيون منتور منتي فيها بزاف تشالنج، ماشي باسكو ماهيش مفهومه يعني. والهدف تاع الحصه تاع اليوم انه نتبادلوا اسئله واجوبه مع بعض باش نستفادوا الماكسيموم ونفهموا بيان هاد العلاقه والتاثير تاعها. دونك دقيقه ونبدا. راهو كاين بيبليك، دونك مرحبا بكم كامل. مرحبا ياسين. ياسين تاني راهو عنده اكسبيريونس مليحه في المنتورينغ. ان توكا كيفاش نقولوا ما تترددوش تطرحوا اسئلتكم. انا الفكره انه حابه نافونسي في الافكار تاوعي ونمد الماكسيموم وقت لي كيسيون لي ريبونس. هكذا اوكازيون رانا متلاقيين لايف سهرانين او موان نتعلموا ونستفادوا. دونك نبدا. منين جاء اسم منتور؟ اسم منتور يرجع لأوائل القرن الثامن عشر ولا أواخر القرن 17. فوالا كاين واحد الإنسان واسمه تيليماك. تيليماك هذا طفل صغير، باباه كان ملك ونهار كامل يدير في الحروب واسمه أوديس. بون أسامي يونانية دونك سمحوا لي إذا غلطت في اللفظ. هذا الملك ولا الامير كان نهار كامل مشغول في الحروب. دونك ولدو تيليماك كان يكبر كان لازمو شغل سورس دانفورماسيون ولا انسان يتعلم منه ولا يستفاد منه ولا يقصده. دونك قال له وصاه روح عند منتور. هذا منتور اسم بنادم اسمه منتور هذا هو منتور اسمه منتور وهو المنتور تاع تيليماك. دونك كان كي يروح يسقسيه كان شغل هو يبارطاجي معاه يوريونتيه يقول له واش لازم يدير. دونك هذا من هنا جا لو كونسيبت تاع اسم المنتورينغ. ميرسي انيا والله سا ما في بليزير يعني اذا شغل تعلمتي مني هذا لو كونسيبت. دوك نروحو براتيكمون وشنو هو المنتورينغ. دونك بزاف ناس يخلطوا بين منتور وكوتش وكونسلطون، يعني هما يبانوا يتشابهوا هاد المعاني بصح كل واحد واش يخدم. يعني كل واحد كيفاش يمد لي سيرفيس تاعو كيفاش يمد الخدمات تاعو وكيفاش نقولوا كيفاش تكون اطار العلاقه تاعو. بون المنتورينغ تعريفا هو واحد عنده اكسبيريونس كبيره يمد الواحد عنده اكسبيريونس صغيره تسمى شغل تقدر تلقاه في لونتربريز، تقدر تلقاه في لو دومين اسوسياتيف، تقدر تلقاه في لونيفرسيتي في ليكول. تقول عليه هذاك اللي يوقف معاك مثلا ويعاونك. بيان سور المنتورينغ توجور راهو فالنتيرينغ يعني عمل تطوعي. الواحد اللي يدير مونطورا ما يخلصش عليها، يعني كيف نقولوا هو تصرف ولا حاجه تطوعيه انك انت تحب تعاون الناس ولا ما تعاونهمش، توجههم ولا ما توجههمش، يعني هذه حاجه ما تخلصش عليها. باغ كونطخ لو كونسلطون يخلص. باغ اكزومبل كيما في انتربريز تعيط لان كونسلطون تقول له فوالا عندي ان بروبليم ولا عندي اون سيتوياسيون فلانيه، كي تعيط له يشارك الخبره نتاعو باه يعاون لونتربريز تحل مشاكل تاعها ولا يشارك في لو بروجي. جينيرالمون هاد لو كونسلطون يخلص حق الخدمه نتاعو. الكوتشينغ سي دو لاكومبانيمون. الكوتشينغ نقولوا الكوتش كاين اللي يخلصوا كاين اللي ما يخلصوش. دونك كاين يديروا كوتشينغ فالنتيرينغ كيما اللي نشوفوهم في ستارت اب ويكاند، كيما اللي نشوفوا يقولك اون ابل دي كوتش في لي زيفينمون لي زينيسياتيف. وكاين دي كوتش اللي يخلصوا على الخدمات تاعهم ولا كيديروا دي سيسيون
دو دو كوتشينغ ولا دو كوتشينغ وان تو وان، تسمى يحكمك انت ويخدم معاك ويوري لك لي زوبسيون كيفاش نقول لك ياكومبانيك كامل البروسيس. باغ كونطخ لو المنتور ما يكون شغل في العلاقه ولا في الكوتشينغ ما يكونش شغل كل دقيقه رايح جاي عنده ولا يوقف معاك ولا الفكره انه المنتور سي بلوز اوفير، يعطيك دي زوبسيون ويقول لك اختار، يقول لك فوالا كيفاش دير بصح ما يوبليجيكش هذه لازم ديرها ولا هكذا لازم ديرها. دونك باش نلخصوا النقطه هذه، المنتور هو اون بيرسون اللي عندها اون اكسبيريونس كبيره تمدها لواحد عنده اكسبيريونس صغيره. نقدروا نلقاوه قلت نعرج من بعد لي زيكزامبل، مي انا ليكزامبل تاعي كي دخلت نخدم لا بروميير فوا لقيت المنتور تاعي كان لو ماناجر تاعي. دونك هو كي كان يقول لي كي تسحقي سلمى حاجه قولي لي نفهمك اي تو. دونك العلاقه تاعنا ما كانتش فريمون تاع هاكي ديري ولا ما كانتش ديريكتيف، كانت بلوس اورينتي منتور. على بها تعلمت بزاف حوايج على هذا المجال. واصلا علاقتنا كانت كيفاش نقولوا المنتورينغ كان انفورمال باسكو زربت صوتيت البوان الاخر مي معليش، كان انه هو بالاراده نتاعو يوري لي خدمته يعني خدمتنا ايتو، مي توجور الي اوفر باش نسقسيه عفايس في الخدمه ولا او خدمه ولا دومين بروفيسيونيل. دونك هذا هو الشكل. يعني نهضر في لونتربريز. في القرايه بالك شفتوها ولا عشتوها، انك تلقى اون بيرسون كبيره عليك ولا جينيرالمون الناس اللي سابقينا في العوام يوريونا كيفاش زعما نتاقلموا في لاسيتي ولا كيفاش نتعايشوا في مع سيستم تاع القرايه. سورتو واحد كيكون مالف على الليسي ويروح ديريكتومون للجامعه، دونك سيستم يتبدل. كاين اللي بعد على لا فامي تاعو، كاين اللي يتبدل عليه كامل سيستم تاع القرايه. دونك توجور محتاج اون بيرسون اللي توريونتيه وتعاونو وتمدلو هكذا لي زاستوس. دونك نروح لا كيسيون اللي موراها، انه كيفاش نبنيو علاقه تاع منتورشيب. دوك كاين بزاف ناس في لي كيسيون ولا في لا ميساجري لينكد ان فيسبوك يجيوني يقولوا لي فوالا رانا حابين مونتور باسكو سمعوا باللي الناس عندها مونتور ولا مونتور حاجه مليحه ولا كيفاش نقولوا يمد اكسي لي ريسورس ولا يمد كيفاش نقولوا يمد لك فرصه ان واحد كيكون عنده منتور عنده بلوس دوبورتونيتي. الفكره انه نرجعوا علاش راك حاب يكون عندك منتور. باسكو الفكره انه واش مثلا اذا عندك منتور، دوك انا لا كيسيون كيجيوني الناس هادو اللي يقولوا لي راني حاب منتور. اوكي راك حاب منتور، بصح واش راك حاب من هذا المنتور؟ خاصك تكون يعني سبيسيفيك في لا دوموند تاعك. حاب منتور يفهمك لو مارشي دو ترافاي، حاب منتور يفهمك كيفاش دير ان بابي دو ريشيرش، حاب منتور يوري لك كيفاش تجوز انتروتيان دومبوش، حاب منتور كيفاش نقولوا تشاوروا زعما في لا كارير تاعك اذا نتايا تكمل لا ريشيرش ولا تكمل نقولوا تكمل قرايتك، ولا مثلا تخرجت حاب تكمل قرايتك ولا حاب تحل انتربريز ولا حاب تبدا تخدم ولا تحب شغل تدبر لو بروميير بوست دو ترافاي. دونك سو جور دو كيسيون لازم يكونوا واضحين يعني في راسك، ماشي تجي تقول لي راني حاب منتور. اوكي راك حاب منتور وعلى بالنا بلي المنتور شغل حاجه مليحه وتمد لي خبره، انه هذا الانسان اللي عنده اكسبيريونس راح يعاونني بزاف بالخبره تاعو. مي انت اللي راك تحوس على المنتورينغ لازمك تكون محدد في الطلب تاعك وعلاش انت محتاج المنتور هذا. يعني لا كيسيون نتاعك وشنو هي، واش راك تحب تتعلم من هاد لا بيرسون. بارفوا كاين ناس يجيو يقول لك فوالا راني حابك انت تكون المنتور تاعي.
اوكي راني يعني ماذا بيا، بصح انا كيفاش راح نعاونك في الدومين تاعك. يعني ما انت كي تروح لا بيرسون واني جايتها من بعد كيفاش تبني هذيك العلاقه تاع منتور منتي، انه كيفاش نقول لك، كي تروح له كاين ناس هكذا يجي سلمى راني حبتك تكوني المنتور تاعي وراني حبتك تعاوني. اوكي المنتور تاعك بصح فواش يعني كيفاش انا نقدر نعاونك بلي ريسورس اللي عندي، ولا بالافكار اللي عندي، ولا بالاكسبيريونس اللي عندي. ثاني حاجه كيفاش نقولوا، انت ثاني كي تروح عند هاد لا بيرسون قال انا ها وين راني حاب نوصل، سيتادير انت قصت اكس ولا ايغريك ولا زد سور كال باز، اسك لا كارير تاعو تشبه لا كارير تاعك. مثلا هو يخدم في لا ريشيرش اللي راك تخدم فيها، ولا يخدم في الدومين مثلا اويل اند غاز، دونك راك حاب تتعلم من واحد في الاويل اند غاز، ولا سيت اون ريفيرونس في هذاك الدومين. دونك انت شغل لازمك تكون محدد انت واش راك حاب في لا كارير تاعك، باش هذيك لا بيرسون كي تقصدها تكون هي على بالها كيفاش توجهك. باسكو المنتورينغ ماشي غير نمدلك خبره، يعني ماشي غير نمدلك انا واش نعرف قال في الدومين الفلاني، انا نقدر نعاونك اون طونك مانتور، نقدر بالخبره نتاعي. دوك يجي واحد في الاغاش ولا ديرنييرمون جي اون ديسكوسيون مع اون بيرسون اللي راهي داخله جديد في لو دومين تاع الريكروتمون، دونك كانت تسقسيني هذه مثلا باينه انه اون بيرسون راهي حابه تتعلم في الميتي تاع لو ريكروتمون. باكو كاين ناس يحبوا كيفاش نقولوا نتورك، انك نتايا كي تكون يحبك انت تكون المنتور تاعو، باسكو انت عندك بزاف علاقات. هذه وحده من لي كونديسيون ديجا تاع المنتور الناجح، ولا كيف نقولوا لو بروفيل ايديال تاع منتور، انه لازم يكون عنده نتورك ايتوندو. باه كي يقصدوه الناس يسقسي لانفورماسيون يقدر ما يجاوبش هو ولا يحل لو بروبليم تاعو، مي يقدر يوريونتيهم لا بون بيرسون اللي تقدر تحل لهم هذا البروبليم. دونك المنتور تقدروا تتكلوا عليه في الخبره نتاعو، تقدروا تتكلوا عليه في لا بارتي ريزو، انه لا بارتي ريزو والله راني حاصله في هذا البروبليم، انا راهو صاري لي ان كونفلي كدا كدا في الخدمه وما على باليش جوريديكمون كيفاش نديرو. دونك تقدر تسقسي المنتور تاعك، المنتور تاعك اذا كان عنده نتورك في جماعه تاع الجوريديك راح باغ اكزومبل يكونيكتيك ليهم. مثلا نهضر هذا اكزومبل. واش قلت ثاني؟ نت، ويقدر ثاني يمدلك دي ريسورس. مثلا راك حاصل في ان بروبليم، نقولوا je ne sais pas كيفاش دير اون بروسيدور ولا اون ديمارش ولا كيفاش تبوستولي في اون بورس. يا سيدي هاد المنتور تاعك ما بتو سكي اوبورتونيتي اكاديميك اي بروفيسيونيل، يقدر يكون هو ما دارش لا بورس اللي راك تحوس عليها ولا اللي راك عندك كيفاش نقولوا امنيه انك تلتحق بها، بصح يقدر يعطيك لي ريسورس لازمين، مثلا نصائح ولا الكتب ولا لي زارتيكل. يقول لك والله غير نقول لك حاجه تي روح قال لك الارتيكل الفلاني راهو كابابل يعاونك في لا ديمارش تاعك، روح قرا الكتاب الفلاني، ادخل السيت ويب فلاني. دونك هذا واش نقولوا عليه ريسورس. دونك واش قلنا؟ المنتور يمدلك من الخبره تاعو، ليكسبيريونس ليكسبرتيز الكفاءات ولا سكيلز، يمدلك من النتورك تاعو، سيتادير النتورك تاعو يكون ايتوندو، يقدر يعاونك انت تحل البروبليم اللي عندك. وثالث حاجه لي ريسورس، اذا هو مثلا مطلع عنده كتابات، عنده دي زارتيكل، عنده يمدلك يقول لك والله غير شوف اقرا هاد الحاجه ولا شوف هاد لوبورتونيتي ولا شوف يريكوموندي لك هاد البنادم. وثاني ثالث حاجه رابع حاجه انه كيفاش تقدر تستفاد منه، انه هو يقدر يريكومونديك في حياتك، يعني كي يعرف لي كاباسيتي تاعك، يعرف لو بوتونسيال تاعك، يعرف واش تقدر دير غدوه من غدوه كي تجي اوبورتونيتي ولا يقصدوه الناس يقولوا له فوالا راني نحوس على تيل بروفيل، يقول لهم والله غير عندي المنتي تاعي راهو يدير كذا وكذا وكذا. دونك هو يقدر يماتشيك اون اوبورتونيتي اللي تتوالم معاك ويقول لهم
فوالا تقدروا تتكلوا على هاد البيرسون بضماناتي ويقدر يكتب لك اون لتر دو ريكومونداسيون. دونك هاد الشيء اللي يقدر يعاونك فيه المانتور. دوك وين نقدروا نلقاو هاد لي مانتور؟ كيما قلت لكم جينيرالمون اول واحد كي يتخرج ولا يكون نوفو ديبلومي ولا يدخل الشركه، هي الشركات اللي مدايره سيستم دو مانتورينغ يعاونوا بزاف لي زومبلواي جدد تاعهم كي يدخلوا، يعاونوا بزاف لي نوفو ديبلومي، سيتادير هذا اللي جاي متخرج من الجامعه اللي عمره ما دخل لو دومين دو ترافاي ما يعرفش باسكو الجامعه زي والشغل زي، يعني ميم مش قريت وكيفاش تتعلم في الجامعه ماشي كيف. دونك كي يلقى هاد لا بيرسون تستقبلو راح تنقص ديجا ستريس تاعو. كيما حكيت لكم لو كان تاعي كي دخلت اول مره نخدم، لقيت هاد لو ماناجر عنده لو بروفيل تاع لو مانتور، سيتادير سي لو تيب لي اورينتي كيقول لك فوالا واش ديري فوالا واش ما ديريش، من الاحسن ديري كدا، يمد لك لي بون براتيك. والحمد لله الى يومنا رانا كيفاش نقولوا على اتصال وتواصل ونحكيو هكذا ونشاورو نقولوا فوالا راح ناخذ هاد لا ديسيزيون راني حاصله كيفاش ندير. يعني راح نزيد نهضر على لي دوغري تاع لا ريلاسيون، باسكو الريلاسيون تاع المانتورينغ تاخذ وقت، سي ان انفستيسمون، ماشي دو جور او لوندومان تولي فورت وتولي بيان وتولي كيفاش نقولوا طوب. وكاين ميم دي ريلاسيون لي شغل ما مشاوش، يعني ما طولوش، اجهضوا. فوالا قريت ارتيكل يقول لك اجهاض المانتورينغ لانه يافي ان بروبليم، هذا راح نرجع له في الاخر. دونك كيما قلت لكم لا كومباني تقدروا تلقاوه برا لا كومباني. نهضر في ليكول، نهضر في لاسوسياتيف، وراح نرجع لهاد لي زيكزامبل. نهضر في لينكد ان، انا نحب لينكد ان بصح ماشي غير بوبليسيتي يا شوفوا. سكي بيان في لينكد ان انه بارفوا تكون كيفاش نقولوا تحوس على الناس معينين في الاختصاص، سيتادير لو بروبليم اللي راك فيه ما يحلوش لي مونتور اللي راهم عندك ديجا. ومن بعد فكروني ولا سقسيوني على حكايه اسك مليح يكون عندك مونتور واحد ولا بزاف، باش نعاود نعرج لها من بعد. اني ما حطيتهاش في البلان، مي فكروني في لي كومونتير كي نفتح الكيو اند اي. واش قلت لكم؟ في لينكد ان تروحوا لون بيرسون، سيتادير تقعدوا تحوسوا في لي بروفيل، تروح على اون بيرسون اللي توب في لا كارير تاعها. انا صرات لي ديجا مع ان دكتور، قلت من بعد نحكي لكم كا بار كا لي زيكزامبل اللي عشتهم. كونتاكتيتهم قلت لهم فوالا راني فلانه عندي كذا، عندي لو بروبليم الفلاني وماذا بيا نتعلم منكم، ماذا بيا نثقف في كذا، وما فيها والو تقصدوا الناس في لينكد ان. يعني ديروا لو بروميير با. وشنو كي تكونوا في لينكد خصكم تبريزونطيو رواحكم. لينكد ان ماهوش فيسبوك ولا ماهوش، ما نقولش فيسبوك مي با كامل لي ريزو، كيما اي اعتبروها كيما تروحوا لدار اي واحد. يا اخي كي تروحوا لدار اي واحد ادقدقوا، كون ما يعرفكمش ما يحللكمش الباب. سي كيف لينكد ان. زعما كنت تسقطوا هاد ليكزامبل على لينكد ان، تعودوا قبل ما تاجوتيو اون بيرسون ولا تبعتوا لها تعرفوا برواحكم، ولا قبل ما تدومونديو لها حاجه. اكزامبل نتوما بعد في حياتنا بعد ما عندناش طوندونس نروحوا هكذا ندومونديو اي حاجه من اي واحد. خاصك كي شغل كي دوموندي الحاجه دوموندي من واحد على بالك بلي يعاونك فيها. دونك دو بريفيرونس في لينكد ان كي تبدا جوغ تفتحوا لا ديسكوسيون. قال انا فوالا فلان راني اليف في تال ايكول ولا تال يونيفرسيتي تال نيفو وراني حاب نتعلم كذا ولا واش تنصحني، ولا كيفاش تشوف لا كارير في الدومين الفلاني، في الاركيتكتور، في الاندستري، في لي زاشا، في هكذا. زعما تدي وتجيب معاهم واش تنصحني انت في الدومين هذا. كي تفتح سو جور دو ديسكوسيون تقدر العلاقه تتطور، بصح ماشي كوكو بونجور بي جي ار هالو وتقعد تسنى واحد. الناس في لينكد ان ما عندهاش الوقت. ولافونتاج تاع لينكد ان انك تقدر تاكسيدي لي بروفيسيونيل في لو موند انتيي، يعني كامل. وكاين اللي يجاوبوك وكاين اللي ما يجاوبوكش باسكو ديباسي، وما تاخذوهاش بيرسونيل قال ما جاوبنيش مع اني بعثت له وقدمت روحي وكامل. معليش قدم روحك وزيد يعني طبطب على البيبان.
المهم كشغل خذ لو بروميير با مي وشنو خاصك انت تاني تكون بروفيسيونيل خاصك لو بروفيل تاعك ثاني يكون بروفيسيونيل لا فوتو تاعك دو بريفيرونس تكون موجوده الاسم واللقب بالكامل ماشي بلي بسودو لو بروفيل تاعك يكون معمر كاين ناس لو تيتر بيان سور باسكو شوفوا كي تبعتو دومونداج باغ اكزومبل في لينكد ان اول حاجه تبان لا بيرسون سي بيان لا فوتو تاعكم الاسم واللقب و لو تيتر دومبلوا تاعكم ولا لا سبيسياليتي تاعكم دونك هذاك خاصو يكون معمر بلا سبيسياليتي تاعكم باش هو لا بيرسون تخمم اذا يعني اول ريفلكس انه هاد لا بيرسون علاش غيتاجوتيني دوك تفهم كي تقرا لو تيتر تفهم بلي اذا راكم في دومين مع بعض اذا راكم واذا تبعت ميساج سي انكور ميو دونك لينكد ان سي ان انفستيسمون اذا خديتو معاه وقت اذا كل يوم تخصصوا له وقت باش تكونيكتيو مع الناس وهكذا تكون عندكم معرفه هكذا تجيبوا المعارف هكذا يكون عندكم ان نيتورك ايطوندو تحبوا نزيد كشغل لي زاستوس تاع لينكد ان بالك نزيدو نطرقوا لهم في فرصه واحده اخرى لانه موسوعه هذاك السيت بون ماشي غير لينكد ان مي تاني تقدروا ديروا لا ميم ابروش يعني فيسبوك كي تلقاو ناس تحبوا تابونيو لي باج تاعهم ولا تحبوا تكونيكتيو معاهم فيسبوك ولا تبعتوا لهم لي زيميل ولا تحبوا الكونتاكت تاعهم كاين اللي يقول لك ثاني انا ما لقيتش مونطور ولا ما طحتش مع المونطور اللي يولمني ولا اللي نماتشي معاه باسكو هي كوم المنتورينغ ماهيش سيونس اكزاكت ماهيش ماهيش زعما نحط ا بلس بي ايغال سي بارفوا هذيك لا ريلاسيون تقدر تصلح كيما قلت لكم تقدر ما تصلحش تقدر يكونوا لي بيرسوناليتي في زوج يعني تري ديفيرجونت او بوين لي ما كاش بوين ان كومون بيناتهم ولا ما كاش فاش يهضروا اونصومبل دونك بارفوا هاد لو تشالنج تاع لي بروغرام اللي يحطوهم يقول لك انت راك افيكتي انت راح نرجع ليهم من بعد فبارفوا ما تصلحش بارفوا ثاني حاجه ثاني نفتح قوس عليها انه ماشي الناس كامل تقدر تكون منتور باسكو باش تكون منتور اني نهضر على واش نعرف يعني واش نعرف بالاكسبيريونس واش قريت انه المنتور لازم تكون اون بيرسون اللي تقدر تكومونيكي وتدي وتجيب معاها تكون اون بيرسون امباتيك سيتادير تقدر تفهم ولا تحط روحها في بلاصتك ولا تكون جالس بهذاك لو بروبليم دونك هي كشغل تشوف فيك لا مينياتور تاعها في ان سيغتان طون ولا طون موان تيموان 10 20 دونك باش تكون عندها استعداد انه تمدلك باسكو ماشي الناس كامل عندهم استعداد ماذا بينا تكون هاد لا كولتور تاع المنتورين ماذا بينا يكونوا بزاف لي مونتور في بلادنا وماذا بينا باسكو شغل العلاقه هذه تاع المنتورينغ عامله كيف لاسانسور عندك الدروج وعندك لاسانسور المنتور سي كيما لاسانسور يعطيك لي كور سيركوي ما تقعدش تطلع بزاف دروج هذا واش مليح في المنتورينغ وبيان سور ما يعطيكش كي نقول اسانسور سا فو با دير حلول لا بون بيرسون تقدر هذه قريتها في كتاب تاع ثاني لفه على اليمين يهضر على طرق التعلم فهضر على طريقه التعلم بالمنتورينغ وهضر اذا ما لقيتش منتور حوس كتابات سيتادير ابحث في لي زوتور اللي راهم كاتبين في لي دومين اللي انت راك تحوس عليهم اذا في التكنيك ولا في السوفت سكيلز ولا في الليدرشيب ولا في لا كونيكسيون رجعت هيا بيان لا كونيكسيون راحت ورجعت اسك راكو تشوفوا فيا دوك الو الو راهي تبان نكمل فوالا وي بارفي ميرسي انيا
وين وصلت؟ وصلت دوك باغ اكزومبل. تري بيان مادام راهي تبان باسكو راحت لي كان يقول لي كتدور. بارفي مادام ما كنت تشوفوا فيا دونك بيان نكملوا. دونك مثلا كي قلت لكم كي تكونيكتيو مع اون بيرسون ولا تبداو لا بروميير فوا مع اون بيرسون، ولا كاين ناس ميم باغ اكزومبل يبعثوا لي ديريكتومون سلمى راني حاب نهضر معاك، ولا حاب نعيط لك، ولا اوكي وعلاش؟ سي توجور لا كيسيون تاع هاد لا بيرسون راهي حابه تهضر معايا، معليش نقدروا نكومونيكي ونقدروا نهضروا. كي راني نمد اكزامبل من نتوما قيسوه على ناس زعما كبار ولا ناس مشغولين ولا ناس كيما نقولوا اللي عندهم دي بوزيسيون بزاف عاليين وعندهم بيان سور استعداد انهم يساعدوا. مي توجور كي تحبوا ديروا ميتينغ مع هاد لي بيرسون ولا تقولوا فوالا راني نحكي على لو كان تاعي كي نحصل، كاين ناس ما نهضرش معاهم كل يوم. جينيرالمون نهضر اون طون كو مانتي كي قبل ما نعيط لهم في التليفون، ما عندي تليفون تاعهم ولا هاد لا بيرسون تقدر تكون تقدر تكون غونيون، الله اعلم الظروف تاعها وشنو هي، مريضه بصحتها، مسافره اليز. دونك جو مبيرمي با نهز التليفون هكذا ديريكتومون ونعيط لها ونقولها فوالا عندي تال بروبليم. فاحسن حاجه نديروها وانا نديرها يعني بزاف انه نبعث كو سوسوا في الايميل ولا في لينكد ان ولا في ماسنجر، قال مسا الخير، واش راكم لاباس، ان شاء الله تكونوا ملاح كذا، والله راني حابه نهضر معاك بور، ونحدد الوقت باسكو ما على باليش هاد لا بيرسون شحال عندها وقت. ما نقدرش نعيط ونقعد نهضر بالسوايع. لو تيب هذا تاع المانتور مانتي ماهوش دوغري تاع لا ريلاسيون، ماهوش صاحبك اللي تحكي معاه بالسوايع كيفاش نقول لك ولا تضيع له وقته. سي اون بيرسون اللي عندها دي ريسبونسابيلتي وكيما قلت لكم كبيره علينا في الاكسبيريونس. ستادير انا ما نقدرش نروح ديريكتومون نهز التليفون ونعيط لها، ما نقدرش. دونك كي نبعث نقول لها فوالا، ومام هي تعرفني وعندنا علاقه بيان يعني، بصح نبعث قال شغل فوالا والله راني اليوم حايره في هذا المشكل وعندي هذا المشكل وعندي لوبسيون الاولى والثانيه والثالثه وراهي تلفت لي كامل، كيفاش ندير؟ اسك نقدروا نهضروا بوغ ان كار دور ولا 20 مينوت نشاورك في لا ديسيزيون. فهاد لا بيرسون واش دير؟ تعطيك شغل كي تيكسبوزي لها البروبليم في التليفون بيان سور راح تمد لها بلوس دو ديتاي باسكو ليكري ماشي كيما الهضره. دوك الهضره فيها بلوس دو كيفاش نقولوا بلوس دانفو بلوس دو انسايت. بعد لا بيرسون هذيك بالاكسبيريونس تاعها راح تقول لك فوالا كون دير لوبسيون الاولى واش تصرا، فوالا كون دير لوبسيون الثانيه واش تصرا بالفيكو تاعها. بعد تقول لك استنى والله كون زيد تشاور فلان، ولا استنى دوك نكونيكتيك مع فلان يجاوبك على هاد لا كيسيون. دونك هو واش دار؟ هو زاد فتح لك عينيك على حوايج اللي انت ما كنتش تشوف فيهم. سيتادير اذا الكلام تاعك هذا دوك انت بالك راك تشوف غير من هاد الزاويه وتشوف زاويه، المنتور كابابل يمدلك حلول ولا يمدلك افكار من هاد الزاويه وهاد الزاويه، حوايج اللي انت ما تشوفهمش يعني انت ما تشوفهمش. وباش تكون عندك علاقه مليحه ولا نقولوا تبني علاقه مليحه كيما قلت لكم سي ان انفستيسمون، سي ان انفستيسمون ا لون تيرم. قلت لكم يقدر يمشي كما يقدر ما يمشيش. ما احنا ماذا بينا ينجح، وراح نرجع من بعد في حكايه واش يقدر ينجح هاد العلاقه. احنا اون طون كو مانتي نقدروا ننجحوها باسكو التركيز تاعي انه احنا كامل مانتي، هذا هو لوبجي تاع اليوم. فوين كنت؟ كنت في لا ريلاسيون. لا ريلاسيون مع الاول ما نقولش كيما تادير على بالك راح تعاونك ولا عندها اون انفورماسيون تمدها لك. فاول كونتاكت راح يكون تري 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 فورمال، راح يكون جور مسيو مدام بوتيتر دكتور بالالقاب، ويكون هكذا على اساس انه
فورماسيون، وراك انت تاني راك تحوس في على المنتور تاعك. ابخي كي راح يكون كاين هذا التفاعل مع الوقت راح تكون بلوس دو كشغل دو كونفرساسيون كاجوال كيما يقولوا. واش راك لاباس، كيفاش لا فامي، كيف وما عندها كيفاش نقولوا، حتى كيف نقولوا احكام مسبقه. باسكو علاش هاد لا بيرسون ما عندها حتى مصلحه معاك وانت ما عندك حتى مصلحه لك. علاش نقول لكم لا ريلاسيون تاع المنتورينغ فيها بزاف نيه، فيها بزاف مبازيه على النيه ومبازيه على التطوع، انه واحد قاعد يمد من وقته ويمد من طاقته ويمد من الانرجي تاعو باش يعاون اون اوتر بيرسون. دونك النيه هذيك شغل تلعب دور كبير، انه من بعد لا كونفرساسيون تبدا تطلع. دوك مع الوقت اذا لا بيرسون تدي وتجيب معاك واش لا فامي سافا، كيفاش الكورونا، واش راكم دايرين، تعيط تسقسي في التليفون، سي اومان، سي اومان، ما عندها حتى كيفاش مصلحه ولا سي كيفاش وتجاوب. هذاك لو ليان يبدا يقوى مع الوقت، يبدا يتشكل. شوفوها برك نتوما مع صحابكم، مي قلت لكم هذه راهي ريلاسيون ما نقولش فوق وتحت، مي صحابكم راكم في لو ميم نيفو. منتور راك هاك وهاك، يعني واحد سابقك وشغل راك تسيي تستفاد منه وتتعلم منه. على بها قلت لكم تبدا هي فورمال، ومن بعد مع الوقت تبداو تدخلوا في لي ديبا، تبداو تدخلوا في لي ديبا دوبينيون، انه يعود بلوس كو منتور، يعود تاع انه لا نو انا ما نشوفش هكذا، واش رايك انت، انه تعود انت يعني تشالنجي في المنتور تاعك. شغل اون ريلاسيون شغل مع الوقت تعود انت راك تطور وراك باغ ديفو كي تلقى هاد لا بيرسون اللي عاونتك في حياتك تبدا انت تاني تحوس على ناس واحد اخرين تعاونهم في حياتهم. باسكو اليو شغل تعاون باسكو لقيت فوالا تعاون. ومن بعديتك يبدا ديبا دوبينيون، ومن بعديتك تلقى روحك مع الوقت انت تعود بروبوزي دي زوبورتوني للمنتي تاع اون طونك منتي، تعود والله غير تيان اروح تشوف كاين هاد لا كونفيرونس واش رايك، واش نديرو، كاين هاد التريننج اونلاين، كاين هاد والله كاين هاد الكول فور بيبر، كاين هاد لا كونفيرونس، والله راني نشوف فيك سبيكر. زعما تعود انت تولي انت تعود تريكوموندي مع الوقت المونتور تاعك، تقول لهم والله غير المونتور تاعي هايل في هاد الدومين. دونك انت تعود تفتح بيبان، تعود تمد للمونتور تاعك. ابخي ان مومون تعود انت عندك لا كاباسيتي باش تزيد تمد تاعك وتشكل هذيك العلاقه تاع الصحوبيه، وتعود كاينه لا ترانسبارونس حتى تلحق الواحد. يعودوا هادو شغل بعد سنوات، بعد تعود علاقه نقولوا قايمه على لا ترانسبارونس، قايمه انه تقدر ميم كي تكون سافا با تحكي معاه، كي تدخل في فايس جوغ بيرسونيل بلا ما تحس، يعني باسكو هذيك الثقه تبنات، هذاك العلاقه تبنات. كاينه ثاني حاجه واحده اخرى باش ثاني هاد العلاقه تبنى، لازم المنتي كيكون يحوس على المنتورينغ يتعلم يفتح ودنيه، يتعلم يسمع فيدباك، ويتعلم ياكسبتي النقد. تخدم مع لي مونتور تاعك ويقول لك خدمتك سافا با ولا هذيك ماهيش مليحه ولا عاودها ولا ديرها، دونت تيك ات بيرسونال، باسكو هاد لا بيرسون راهي وجه الله راهي تمد من وقتها باش تشوفك اون بون بيرسون، باسكو هي ان كيلكو سورت لقات هذا الشيء في حياتها. جينيرالمون الناس اللي يستفادوا من المنتورينغ هما اللي يحبوا يكونوا منتور لناس واحد اخرين وهي رايحه فالحلقه تزيد تكبر. باش تشكل هاد لا ريلاسيون كيما قلت لكم خاصكم ثاني تقبلوا النقد، تقبلوا انه يقول لك نو ماشي مليحه عاودها، نو خاصك تموديفي، خاصك تخدم اكثر، خاصك تعاود هذه تشوف هذه. راح نمد قلت لكم مع الوقت، قلت لكم شغل كي تلحقوا لا ترانسبارونس تم لا ريلاسيون تزيد تمد لي فروي تاعها، يعودوا كاين بلوس دو كولابوراسيون، يعودوا هاد لي دو بيرسون كوم اون اونتيتي اللي دير تمد الكوميونيتي وتزيد تنشر. تلقى بزاف ناس يعني يقول لك انا استفدت من هكذا وماذا بيا نمد، تلقاهم يديروا دي بروغرام، يديروا
قلت لكم كي تلحقوا لا ترونسبارونس تعودوا تقدروا تهضروا في كامل لي بروبليم مع لي مونطور تاعكم، تعودوا تقبلوا انكم تعريو الضعف تاعكم، ميم كو هو شغل يعود يفتح قلبه معاكم ويقول لكم بارفوا كيعود سافا با يجي يحكي معاكم، مي سا برون دو طون، سي ان انفستيسمون وبالنيه، قايم على النيه، على بها قلت لكم النيه هذيك ما لازمش تفسد. دونك اذا نتوما كنتو تحوسوا على منتور خاصكم تكونيكتيو، خاصكم تكونوا كلير في لي زوبجيكتيف تاعكم، تقولوا على واش راكم حابين وتكومونيكيو، سيتادير تخلي هذاك لو مونطور. باغ اكزومبل نتايا سقسيت فلان كيفاش تبوستولي لون بورس باغ اكزومبل، هذا الفلان ماهوش المنتور تاعك، مي نقولوا ولا كنت تحوس على خدمه ولا بوستوليت لهاد الشركه ولا يعني اي اكزامبل تقدروا تاخذوه في حياتكم، ومن بعد كيكون كاين دي ريزولتا بوزيتيف ولا نيجاتيف تعاودوا تبارطاجيوهم، تقولوا والله غير شوف ها وين لحقت في هذا البروسيس، شوف والله غير على بالك ما قبلونيش بصح شوف واش قالوا لي، زعما حطيت ان بابي ها هو الريفيو اللي قالوا لي، زعما زيد تحسن هذه، بس يحس هو باللي راهو اوتيل، يحس باللي راهو يدير في حاجه، سي اون سورت دو ريكونيسونس. كي تقول له فوالا وين لحقت، كي تقول له سورتو يا ودي اذا قبلوك ولا اذا هو اول انسان يفرح معك، يعني صدقوني ويفرح كوم سي هذيك الحاجه راهي الي راح دوك نحكي على لي زيكزامبل اللي عشتهم في حياتي اون طونك مانتي اون طونك مانتور. دونك في حياتي اون طونك مانتي نهضر على انفورمال بون، حكيت لكم على فاطمه، تقدروا ترجعوا لاشين يوتيوب تاعي تشوفوا الحكايه تاعنا كيفاش بدات المنطوره تاعنا، كيفاش بدينا لا غولاسيون. مي هنا مانيش راح نحكي بوكو بلوس على العلاقه قد ما حنحكي على دي زيكزامبل كيفاش كنت نقصد فاطمه، يعني كيفاش كانت تعاوني اون طونك مانتور. باغ اكزومبل اول مره كي حبيت نكتب بابيانو بينومتي وكتبنا وبعثنا وكم ما نعرفوش وبعثوا لنا قالوا لنا ما قبلوناش، شغل باش انا نفهم هذا الشيء كم هي شيرشوز في الدومين في الانفورماتيك، رحت لها قلت لها فوالا اذا عندك ان مومون ولا 10 مينوت حابه نكسبوزي لك هذا لو بروبليم. بعثت لها ميل، هذاك الوقت كانت علاقتنا بزاف كيفاش نقولوا كادرك شغل بروف اتيديون، دونك كنت نسقسيها من هذا الباب. ابخي كي تخرجت كانت تقول لي فوالا سلمى كيفاش واش راكي مدايره، اسك راكي خدمه ولا، ومن بعد هي كي عادوا يجيوها دي زوبورتونيتي باغ اكزومبل في الحاسي ولا تقول لهم والله غير عندي اون بيرسون ا ريكوموندي. ديما نقولها ا ريكوموندي سا فو با دير اون فا تو ريكروتي، كي نقول انا اون بيرسون نريكومونديها نقولها نقترحها، ما نقولهمش لا بالسيف هذه المعرفه هذه تركروتيوها. دونك دون سو سونس لا ريكومونداسيون ابري العلاقه تاعنا كانت تطور، ابري تكون هما النصائح تاعك باش نبوستولي، باسكو انا بوستوليت اون 2016 ما قبلونيش، ومن بعد اون 2018 قالت لي فوالا يعني انا راني مستعده نريكومونديك في تيك وومن، بصح انا شغل جافي هادو لي دوت تاع يعني يقبلوني ما يقبلونيش وما قبلونيش في 2016 وما كان له نعاود. دونك هي تشوف لو بوتونسيال، دونك هي واش قالت لي سلمى خاصك تميزي على لاكتيفيتي ديجيتال اللي راكي ديري فيها، ميم اذا بدلتي لو دومين تاعك سيتاتير ما قعدتيش في الاي تي مي راكي توجور في لو بلوغينغ. دونك هذه ديجا هاد الهضره كانت برك بالتليفون شغل ولهتني انه فوالا هذا هو لو بوين اللي لازم نركز عليه في الابليكيشن تاعي زعما التيك وومن، وعمل فرق كبير. يعني تقدر تكون اون ديسكوسيون. المنطور واحده اخرى اللي تعرفت بها لطيفه دهانيه ثاني من حاسي، تعرفت عليها في وورد ليرنينغ، تعرفت عليها كي تخرجت، ما كنتش نعرف خلاص على دومين بروفيسيونيل في الجزائر، دونك ما تلاقيناش في الحاسي. كي كنت ندي ونجيب معاها، دونك لا كيستيون شغل سي اون بيرسون اللي كنت نشوف فيها يعني الرول موديل تاعي، ولا غير هذه بنت الحاسي وما شاء الله عليها وصلت، كنت هذاك وين متخرجه وكانت شغل تقول لي كيفاش واش راكي سلمى واش راكي مدايره. سيتي لا سول ولا لا بروميير بيرسون
اللي بوتيتر هدرت معاها وقلت لها عندي ان سيريو بروبليم دو كونفيونس ان موا، ما عنديش كونفيونس في روحي. وقت ما كيفاش نقولوا على بالي بلي عندي هذا البروبليم، صح ما نقدرش نهضر فيه مع الناس، يعني ما قدرتش نلقى اون سورس اللي تقول لي سلمى ها واش لازم ديري ولا شغل. كنت نستعرف يعني اونتر موا اي موا كيما يقولوا مع روحي، كان على بالي بلي عندي بروبليم تاع كونفيونس في روحي. بصح لا سول بيرسون اللي تجرأت وقلت لها اول مره بلي فوالا انا عندي بروبليم هي لطيفه، وباسكو ارتحت معاها، باسكو شت بلي عندها بوتنسيال باش تمدلي، وشت بلي هي كشغل لو تيب اللي يمد يدو. دونك انا ما كنتش ما كاش كيفاش نعطي اوبورتونيتي كيما هذه، وبقات العلاقه تاعنا كيفاش نقولوا فورمال، جو مدام لطيفه نخدموا. ومن بعد في 2006 ما خدمنا كيف في الكارير كونسلينغ ايتو مع وورد ليرنينغ، جاتها اون اوبورتونيتي دو. قالت لي هي كان عندها شغل بروغرام شارجي، قلت لهم بصح جو demander une personne. قالت لهم سلمى. و سي غراس ا elle que j'ai fait ma première conférence في حياتي. يعني لطيفه اذا كي تشوفي فينا يعطيك الصحه من فاطمه وكامل راني نهضر عليهم، باسكو الشيء اللي لحقت له اليوم سي بفضل الله سبحانه وبفضلكم نتوما اللي وقفتوا معايا. دونك شغل قلت لها كونفيرونس وكيفاش دونك شغل واحد اللي يدزك على اوبورتونيتي، ومن بعد قالت لي لا سلمى روحي ودوك توالفي ودوك تبداي تتعلمي، وال ما اورينتي هكذا بالتليفون جونغ اون بيرسون او بوين اللي تخمم ترومبلاسيك، سيتادير هي ما تقدرش تروح تقول لك لا انت tu peux faire l'affaire باسكو لا تيماتيك هذيك رانا نخدموا عليها. دونك وهكذا يجيو لي زوبورتونيتي. هذا واش حبيت نقول لك، انه المنتور يعطيك اكسي لوبورتونيتي. حكيت على لو ماناجر تاعي رياض، d'ailleurs كتبت عليه صافي ان an. هذا اون بيرسون تاني تري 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 موديست، تري كيفاش نقولوا كومبيتونت. اذا يشوف فينا اليوم ماذا بيا يسمعني. دونك سي اون بيرسون اللي علمتني واش معناها تكون بروفيسيونيل في خدمتك، واش معناها تمد لخدمتك، و سيتي اون بيرسون اللي تهتم بلي اكتيفيتي اسوسياتيف اللي نديرها. سيتادير ابري شاك ايفينمون يقول لي واش سلمى كيفاه جاز كيفاش درتي، وكان اون بيرسون اللي تادابتي لي البلانين. كنت نخدم ريجيم روتاسيونيل، دونك كي نقول له فوالا عندي تيل بروغرام تيل اكتيفيتي ميم لو بروميير جور هكذا شغل كي بديت نحكي على لي اكتيفيتي جور يقول لي كملي وديري، والى يومنا هذا حنا نتواصلوا، الى يومنا هذا وحنا نهضروا الى يومنا. دونك كيف نقولوا التواضع علمتني واش معناها تتواضع، علمتني واش معناها كيفاش نقولك كيفاش تستقبل واحد جاي جديد من الجامعه ويدخل لو موند بروفيسيونيل وين ما يعرف والو، وين كيفاش نقولوا فوي بلانش وتبدا ترسم عليها. دونك كاين اون كاتريام بيرسون اللي حبيت تاني نهضر عليها اليوم و كو جو كونسيدير كوم اون ريفيرونس، ونقولوا من داك المنتور تاعي دكتور فاروق داي. تشرفت اني تعرفت عليه. هذا ثاني شغل نورمالمون اذا دخلت وشفتوا لاشين يوتيوب تاعي راني درت معاه لقاء في جويي اللي فات. هي ثاني صدفه شفت الحلقات تاعو في اليوتيوب في مباشر سيليكون فالي ديريكت، ما حوستش نفهم. بعثت له في لينكد ان قلت له فوالا انا اسمي ونخدم على هذا الدومين واني حابه نتلاقى بك. ما كتبش المكتوب باه نتلاقاو اول مره كي كنت في لي زيتازوني، بصح لا دوزيام فوا كي رحت يعني نهار اللي قالوا لنا فوالا راكم لا بروميير بيرسون اللي جات في بالي نعيط لها هو هاد لابير. قلت له فوالا راني جايه تيل بيريود وراني باغيه نتلاقى معاك وباغيه نهضر معاك وباغيه نسقسيك كذا وكذا وكذا. وهو الى تري ابريسي هاد الشيء وتلاقينا وهضرنا وعنده ان تيد تولك هايل على المنتورينغ. يعني سيت اون ريفيرونس باسكو كاين شايد الكارير كونسلينغ في ستانفورد، ودوكا راهو فيس بريزيدون في جون هابكنز في
Washington DC. Donc, la personne pour moi c'est la référence l'orientation académique et professionnelle ou algérienne. Donc, l'IA Anna c'est une source d'inspiration كبيرة اللي نقدر نتعلم منها اللي نقدر نسقسيها اللي نقدر واللي دايما تخلق لي وقت ميم لو بلانينغ تاعها معمر كي نبعث لها ولا نقول لها فوالا عندي تل تمد لي من وقتها ويعني يعطيه الصحه ميم لي زينيسياتيف اللي راهو يديرهم ذكاب مع لي جون و الجيريان كيفاش راهو يعاون فيهم. يعني هذا الشيء برك باش نهضر على الانفورمال منتورشيب. يعني هادو دي بيرسون تلاقيتهم في الدنيا يعني يافي با ان كادر اللي قال فوالا لازم نكونوا منتور منتي حابه نلتقي الان الفورمال منتورشيب. فورمال منتورشيب انك تكون في بروغرام كيما في تيك وومن كنت انا منتي كان عندي في تويتر دو منتور جاي وبراتشي. هاي جاي هاي براتشي معليش على بالي بلي هما بلوس بريزون في تويتر مي معليش ونوصل لهم الميساج هذا من بعد. او بيان سور لي كوتش تاعي ماريان باتريسيا و روشيل هادو كانوا دي كوتش و دي مونتور فالنتيرز. هادو شغل في بروغرام يقول لك فوالا راك افيكتي لهاد لي بيرسون دونك خاصك تخدم معاهم. دونك ماريان و باتريشيا كانوا في لو بروجي تاعنا هما يوجهوك هما سابقيننا بالاكسبيريونس هما كانوا يعاونونا في لا بارتي بيزنس انه حنا عندنا ان بروجي كل مره حنا اللي نخدموا ما يخدموناش الخدمه حنا نخدموا ونوريو لهم لي ريزولطا نوريو لهم لافونسمون تاعنا هما يقولوا لنا نو خصكم تحسنوا منا خصكم تزيدوا منا هاد البوين ما خممتوش فيه شيفر دافير ما خممتوش فيه خصكم تخمموا في هاد الشيء خصكم تخمموا في هاد البارامتر خصكم تخمموا في هاد لي زيدي. براتشي وجاي بون براتشي وجاي كانوا اول مره يلتحقوا بلو بروغرام تاع تيك وومن اون طونك مونتور. كي بعثوا لي لي بروفيل تاعهم هما في جيني لوجيسيال سيتادير واحد جاي ماناجر وبراتشي كانت غير كيما بدات في تويتر انجينيور سوفتوير. انا كي شفت سوفتوير مع الاول كشغل صرالي تخلخلت قلت ياه بصح انا راح ندير ستاج في اغاش كيفاش انايا راح ندير مانيش راح ندير ستاج في جيني لوجيسيال. يعني كيفاش اني نحوس كيفاش هاد لي دو بيرسون رايحين يعاونوني في تويتر. كي قبل ما ندخلوا في تيك وومن يعني البرامج تاعنا ولا بالهوست كامباني اللي هي تويتر في الحاله تاعي دارونا ان سيسيون دوريونطاسيون قالوا لنا يا جماعه ما تربطوش المنتور تاعكم بلا سبيسياليتي. قال انا هذه لا سبيسياليتي ولا ما كانش هما راهم يسيو يديروا لو ماتشينغ على قد ما يقدروا. تسمى الماتشينغ ماشي انت اللي تخير لا بيرسون اللي تكون معاها تكون اون تروازيام بارتي كيما حنا تيك وومن ولا لو كورديناتور تاع لو بروغرام هو اللي يماتشي هو اللي يدير انتيا راكي افيكتي لهذا انت افيكتي لهذا دونك ماشي حنا اللي نخيروا اوتوماتيكمون هو يحرص باش يحطك وين راك باغي بصح ماهوش يحطك 100% وين راك حاب باسكو كاين على حساب لا ديسپونيبيليتي تاع هاد لي سبيسياليتي ولا هاد لي مونتور. كنت في لي بارتيسيبونط الوحيده اللي خدمه على الاغاش دونك من بعد قالوا لي جوغ شغل كي هدرت مع لي زالومنا هدرنا في لو بروميير سيمين قالوا لنا يا جماعه ما كليميتيوش ليدي تاع المنتورينغ انه لازمني انا نطيح في لا سبيسياليتي تاعي ولا نطيح في لونتربريز تاعي طيح مع لا بيرسون اللي تعطيك اكسي للغيزو. وهذيك شغل قعدت لي في راسي انه هاد لا بيرسون و سي فري لي بيرسون اللي افيكتونا ليهم نصهم الكبير سي دي ماناجر سي دي فيس بريزيدون سي الناس اللي عندهم دي بوست عاليين في لونتربريز تاعهم. هاد الناس اللي عندهم هما اللي يقدروا يكونيكتيوك مع لونتربريز كامل و تو تافي. هذاك واش صرا معايا شغل انا كي رحت درت معاهم ميتينغ قلت لهم بعثت لهم ميساج شغل عرفت بروحي هاي ام سلمى فروم الجيريا ها هم لي زوبجيكتيف تاعي ها واش اسك تقدروا تكونيكتوني مع الناس. انا حابه نتعلم ماركتينغ حابه نتعلم كومونيكاسيون اغاش وماذا بيا ندير انترفيو مع البيرسونيل تاعكم مع الكوليج تاعكم شوف كيفاش يخدموا. يعني
المشوار اللي راكم تخدموا عليه ولا لي بروجي اللي راكم تخدموا عليهم نو يعني ماهوش لو بوت تاعي مي لو بوت تاعي هو لونطوراج تاعكم وكيما كان الحال في سو جور دو المانتورا parce que le menti ou le menti في les programmes je dis bien في les programmes de mentorat خاصو هو يكون commandant de bord ماشي الكورديناتور دو بروغرام ماشي المنتور لازم المنتي هو اللي يمشي لا ريلاسيون هو اللي يقول واش راه حاب يتعلم هو اللي كيفاش نقولوا هو اللي يمبوزي روحو في لي بروغرام هو اللي يسقسي واش راه حاب يتعلم هو اللي لازم يقول فوالا راني حاب ندير كذا وحاب ندير كذا وحاب كيفاش تعاونوني ولتم علموني واش معناه قدرنا نعاونوك اللهم بارك ما قدرناش شغل اون شيرش اون اوتر بيرسون وكيما كان الحال زعما كنت نقول لهم فوالا راني حابه نتلاقى بفلان دونك ايماجين كنت لي سيرفيس كانوا هما مثلا يربطوني باغ اكزومبل كاينه وحده المونتور شغل سينيور ماناجر ديالنا كتبت مام عليها واحد النهار قلنا لها حابين نديرو شوبينغ مانتو تالما وصلت العلاقه بيناتنا شغل او بو دو 3 سيمين قالت لنا نروحو هنا نديكم ونعرضكم وكذا دونك داتنا حنا كامل تاع تويتر داتنا درنا وقلت لها فوالا راني حابه نشري شوكولا وحابه ندير حابه ندي حاجه وحابه وعندي هي اورينتاتني في هذا الشيء دونك كيسميوه ثاني الكولتورال مانتورينغ انه واحد كيكون يعرف بلاصه و سي سا في بارتي دو تيك وومن بروغرام انه يكون عندك دي مونتور يخدموا الكولتورال انه يوري لك لا كولتور تاع المدينه ولا يوري لك منين تقضي كيفاش دير ف لقينا ودور بينا دايوغ ميم هي لا بيرسون اللي تعلمت معاها قيمه الوقت انه شغل دبرت معاها اونتروتيان تاع نص ساعه فهاديك النص ساعه يكون عندك بريوريتي انه عندي انا ليستا تاع لي كيسيون على بالي بلي تالمون نهضر بزاف مانيش راح نلحق دونك وليت نحوس على لي كيسيون لي بلوز امبورطون اللي لازم نبوزيهم لديانا ماشي لون اوتر بيرسون باسكو ديانا الي بيان بوزي في كيفاش نقولوا في الشركه دونك هي اللي راح تعاوني باش شغل سي لو موديل اللي كنت نشوف فيه هكذا شغل منا على 20 سنه هذه هي الانسبيراسيون اللي تجيك تقول منا على 20 سنه خصني نكون كيما هاد لا بيرسون في لي كومبيتونس تاعها في لا بوزيسيون تاعها هذا واش ينسبيريك لو مونتور دونك قلت لكم تتشكل العلاقه كاين مونتور ثاني واحده اخرى اللي هي ديريكتريس دو بروغرام تضلنا الصباح وتهضر وتحكي شغل بعد تقول ياه حتى واحد النهار لا ريلاسيون تاعنا كبرت او بوين لي واحد النهار قلت لهم فوالا انا راني بصح يقدر يروح عليا الحال وما نلحقش الغونديفو ولت تما وقت ما يتمسخروش سيتادير كيقول لك 5 قد يعني ما لازمش ديكالي دونك هي تقول لك فوالا ها هو لو كور سيركوي قالت لي امشي انا نوصلك وكانت ساعه طريق وفي طريقها دونك وصلتني وقعدت معايا واستنات حتى جات لا بيرسون اللي كان عندي معاها غونديفو باش تلاقيتها وفي هذيك الطريق كنا نحكي ولحقنا لواحد اون بيرسون يعني عمري ما توقعت انا او بو دو 4 5 سيمين نبدا نحكي على شخصيه وعلى وهي بعد تاني تفتح يعني بالاكسبيريونس اللي عندها وتشوف بلي بعد شغل كي يبداو يحكيو على مشاكل تاعهم تحس لومانيتي تحس بلي هذيك لا بيرسون ماهيش غير بوزيسيون ولا راهي بوست شغل ومن بعد تحس بلي شغل كي تبدا تسمع المشاكل تاعهم ولي بروبليم تاعهم ولي تشالنج تاعهم لهنا سورس دانسبيراسيون هنا اللي لازمني كيفاش نقولوا نتعلم منهم ونهز عليهم وكيفاش نقولوا شغل هما وصلوا بهاد لي كونديسيون تسمى انا ثاني كابابل نوصل سي هادو سو جور ديستوار بيرسونيل كانوا عندنا ثاني لي بروغرام امتياز كان عندي اون بيرسون اللي نتبعها رؤيا اذا راكي تبعي فينا دونك كنت لهنا انا المنتور رؤيا بوكو بلوس خدمت معاها لو بروجي فان ديتود كانت من 4 ل 5 اني تسمى رايحه لا 5 اني دونك لو مونتورينغ تاعنا كان بازي بوكو بلوس سور لو شوا دو سوجي واش تخير في البي اف واش تقدر
كيفاش تقدر تخير سوجي. دونك ان اكزامبل من الحوايج اللي خدمنا عليهم انه مثلا هي جاوها بلوزيور بروبوزيسيون دو سوجي دو بروجي فان ديتود. بعثت لنا لي مونتور تاعها قالت لنا فوالا انا عندي هادو لي سوجي كاسكو فوزون بونسي، ها هم لي زانكادرون كيفاش ندير. دونك انا كمنتور واش نعطيها، ها السوجي هذا واش فيه واش خصك، لونكادرون فلاني خدم في تال بروجي تقدري تشوفي البينوم الفلاني اللي من لا برومو تاعي اللي يقدر يعاونك. فرح كانت المنتي تاعي في توجيه وكنا نخدموا بوكو بلوس على لي بروغرام دو فالنتيرينغ، سيتادير كانت هي سحقتني بوكو بلوس في انه كيفاش ديفلوبي لي بروغرام تاعها، يعني كيفاش دير بروغرام اسوسياتيف، كيفاش تعرض لي سبيكر، شكون ريكوموندي لها. سيتي سا ولي سيونس تاعنا شوفوها كانوا باسكو هي في الجزائر وانا في حسين مسعود، لي سيونس تاعنا كامل كانوا في سكايب. تسمى لا غولاسيون تاعنا اصلا بدات في سكايب كل شهر مره. ثاني هذه امبورطون كي يكون كاين في لو بروغرام تكون كاينه هذيك لا دوري، كاين هذاك لو سويفي، انه مره في الشهر عندنا 1 اور نهضروا فيها ولا 45 مينوت نهضروا فيها واش كيفاش افونسيتي. اذا عندك دي كيسيون بعتيهم قبل الميتينغ باش في الميتينغ ناتاكيوهم ديريكت باه ما نضيع وقتي ونافونسيو. ومن بعد تلاقينا ابخي اون اني والى يومنا هذا مازلنا اون كونتاكت، مازلنا نتهضروا، مازلنا كيفاش نقولوا نطمنوا على بعضنا وكبرت يعني لا غولاسيون. كاين نقولهم ماي بيبيز تي جيرلز كنت خدمت معاهم مرافقه، مي جو لي كونسيدير كوم ماي مينتيز باسكو خدمت معاهم بزاف كيفاش يوجدوا رواحهم باش يروحوا في ان بروغرام ديشونج. يعني ديجا انا 3 موا نوجد روحي بسيشيكمون باش نكون منتور وناكومبانيي، ومن بعد يتك الشهر الاخر تاع هادو بنات راهم من 16 ل 18 كاين اللي عمرهم فواياجا وكاين دونك هذاك لاكومبانيومون كان مليح انه انت تقول لهم ها واش ديروا ها واش ما لازمش ديروا، حيت تلاقاو في كولتور كيما حين تلاقاو الناس من لي كولتور ديفيرونت. وكتبت مام عليها ارتيكل الموضوع هذا انه ودرت فيديو انه الوصايا اللي نمدهم لهم انه تسحقوا حاجه كيفاش توجدوا الباجاج، كيفاش ديروا لوتوريزاسيون الوراقي، حتى اللي لحقتهم للمكان اللي كانوا رايحين فيه. ثاني جو كونسيدير ماي مينتيز اصدقائي تاع وجهني اللي مازالوني اون كونتاكت معاهم، اللي كنت ندير معاهم ثاني دي سيونس دورينتاسيون بالسوايع. سيتادير كاين ناس قعدت معاهم ساعه ندير معاهم اورينتاسيون انه يحكيو واش راهم حابين يديروا لا كارير تاعهم، واش كانوا حابين يديروا في المستقبل تاعهم. وكان لو بروغرام هذا en 2016 لي جون من 15 ل 20 ans. دونك هادو سو جور دو بروغرام سيتي ان بروغرام فورميل. كاين اللي كملت على تواصل، كل مره يديروا حاجه يبعثوا لي يقولوا لي سلمى فوالا انا بوستولي في اون تيل بورس ورانا رايحين نكملوا قرايتنا في ليترونجي وراني ديت الباك في تيل موين، واش رايك ندير هذا التخصص. دونك كاين اللي مازال الى يومنا عندي علاقه معاهم، وكاين غاده وعز الدين المنتيز تاوعي اللي عاونوني في لو بروجي تاعي الامباكت بروجيكت في كي خدمتو في امريكان. كشغل كي بعثت دي فيدباك كانوا يبعثوا لي انستانتانيمون، تسمى حتى انا لقيتهم عاونوني يقولوا لي فوالا كيفاش درنا، بارطاجيو معايا ليكسبيريونس تاعكم. فلا غولاسيون مع الوقت راح تكون دون لي دو سونس، ماشي غير انت اللي تمد. مع الوقت ميم لي مانتي تاعك يعودوا يمدوا لك كي تسحقهم ولا تحتاجهم، ولا هما كي يحتاجوا ثاني في ريكومونداسيون يقولوا لي سلمى فوالا انا حابين نروحوا لتال اوبورتونيتي، حابينك ديري لنا، نكون خادمه معاهم ونعرفهم تري بيان دونك ندير معاهم. واش لي هما لي تشالنج تاع المنتورشيب؟ المنتورشيب عنده كوم تشالنج انه كون ما نكونوش انا اونجاجي وانت اونجاجي، تسمى المنتي ماهوش مونجاجي والمنتور ماهوش مونجاجي، العلاقه ما تطولش. كون مثلا نبداوها وكون واحد ما يكونش يتجاوب تروح العلاقه، يعني مع الوقت تقدر تفسد. كون يكون ماناش نديرين رانا نخدموا على موضوع معين ولا بروجي معين، كون ما يكونش عندنا وقت كل شهر نتلاقاو ولا نقولوا كل سمانه على حسب لا كادونس، العلاقه هذيك تقدر تفشل. كون ما تكونش
كون ما تكونش انت كمنتي كيما قلت لكم راكم كوموندون دو بور، كون ما تكونش انت محدد لي زوبجيكتيف من العلاقه تاعك، ما راكش راح تخدم المنتور تاعك، دونك المنتور تاعك ما راحش يجي يحوس عليك. دونك كل ما تكونش توجور عندك دي زوبجيكتيف، هو ما راحش يعاونك في لو بلان تاعك. فهمتوني؟ يعني دون سو سونس لا. parfois la non disponibilité، mais قلت لكم la non disponibilité c'est un engagement من الزوج، وهو c'est un engagement beaucoup plus من المنتي، باسكو هو اللي خصو يكون اجفال يحوس على المنتور تاعو ويقول له واش كاين، كيما لونكادرون كيما في الجامعه. بالك نختم هذا لو بوين باش نقول انه احسن طرق باش بروغرام ناجحين انه يكونوا بازي على الفالنتيرينغ، تسمى تطوعا، وانه هاد العلاقه تكون بيان. باغ اكزومبل كي نكونوا نمشيو على نسق واحد، على بالنا انا وانت رانا منتور منتي واش رانا حابين نديرو ولا وين رانا باغيين نوصلو، المنتوري ولا المنتي هو اللي يدير لا ريلاسيون. نعاودو نقولها، ماشي تقول راهو يا جماعه المنتور تاعك ما يخدملكش السي في تاعك، دونك ما كلاه دوموندي له، ما يخدملكش لاتر دو موتيفاسيون، ما كلاه دوموندي له، ما يديرلكش لابليكاسيون تاعك، ما كلاه دوموندي له، يدير لك ريفيو، وي يدير لك ريكومونداسيون، وي مي المنتور تاعك ما يخدمش الخدمه اوبلي، يعني من الاخر الخدمه 80% من المجهود يديروا المنتي. ولا غولاسيون كيما قلت لكم خصها يكون عندها دي زوبجيكتيف باش تقدر تكمل، والمنتور ثاني كبيرسون خصو تكون امباتيك، تكومونيكي، تبوزي لي كيسيون، سيتادير جوغ تعاون المنتي تاعها في الدوران تاعو ولا في الضياع تاعو، انك شغل قد ما تبوزي له لي كيسيون وعلاه كيفاه، تخليه يخمم في حوايج ما كاش يخمم فيهم من قبل تاعو. فوالا دونك سي تو بور لا سيونس. اذا عندكم دي كيسيون ماذا بينا نبداو لي كيسيون، راني معكم. كي تكملوا لي كيسيون نروح لايف او يمشي. لايف او يمشي. كاش اسئله؟ العفو ساره. وي فارس عندك سؤال؟ صافا عندك سؤال؟ وي راك يمشي، لقيتش لي كومونتير قلت بالك ماهوش يمشي. بارفي. دوكا اذا عندكم اسئله بخصوص واش هدرت ولا واش راكم حابين تزيدوا تعرفوا اكثر على المنتورينغ، قولوا لي. ولا كاش ما قلت لكم في حاجه فكروني فيها نسيتها. الله عندكم دي كيسيون؟ وي وي ميرسي وسام. سي هذه هي لا كيسيون اللي بغيت قلت لكم فكروني نجاوبكم عليها. وي مليح يكون عندك بلوزيور منتور
كيكونوا على حسب التخصص تاعهم ولا يكون عندهم لي سبيسياليتي تاعهم. كاين مام ينصحوا ناس بكلوب دو مونتورينغ، سيتادير اون بيرسون تكون ديباسي ولا ما تكونش ديسپونيبل، ماهيش قادره تجاوبك دوكا على الحاجه نتاعك، تقدري تلقاي ان بلان بي ولا اوبسيون بي وتلقاي اون اوتر بيرسون اللي تجاوبك. هذه من جهه تسمى لكم بارفوا لي مونتور ما يكونوش ديسپونيبل، كيكونوا بزاف مشغولين ولا يكونوا عندهم دي ريسبونسابيلتي في الدار ولا في الخدمه ولا. ثاني حاجه انه مليح يكون عندك بلوزيور مونتور، باسكو كي تكوني حاصله في حاجه دوردر جينيرال تقدري تسقسي بلوزيور بيرسون وكل بيرسون تمدلك فكره. فالافكار هذوك تقدري تحطيهم شغل تحطيهم كامل في ورقه شغل تنوطيهم كامل ومن بعد تشوفي واش لوبسيون اللي تخرج عليك. دونك على بها مليح يكون عندك بلوزيور منتور. فوالا الايه المنتورينغ قلنا هو انه اون بيرسون عندها بزاف اكسبيريونس تعاون اون بيرسون اللي عندها اكسبيريونس قليله. فوالا هذا الملخص. وبيان سور كي نقولوا تعاونها بالاكسبيريونس تاعها، بالكفاءات تاعها ولا المهارات تاعها، تعاونها بلو ريزو تاعها، وتعاونها بال لي ريسورس اذا قلنا دي زارتيكل دي ليبر دي سيسيون دو ترينينغ. تحتاجوا نازلي المنتور تحتاجوا في اي مجال، في المهني في الشخصي على حسب التخصص تاعك. دوك انت اللي لازم تحدد فاش تحتاج المنتور هذا ولا فاش تحتاج هاد لا بيرسون اللي عندها بزاف اكسبيريونس وعلاش. العفو هبه الرحمن، شكرا. هل من مزيد من الاسئله؟ بالك قبل ما نختمو نخلي لكم دي ريفيرونس تاع تسمى هاد الحكايات كامل اللي حكيناهم ولا يعني المراجع تاع الماده تاع اليوم جبتهم من الخبره المتواضعه تاعي في علاقتي مع لي منتور تاوعي وعلاقتي مع لي مونتور تاوعي. تسمى هادو لي شغل الانفورمال والفورمال من لي بروغرام وجهني توجيه امتياز جلوبال مانتورينغ وولك و تيك وومن تيك جيرلز. هادو كامل تاني كانوا مصدر الموضوع تاع اليوم. وكاين ثاني بعض المراجع، كاين كتاب ثاني لفع على اليمين تاع اللي حكى على التعلم تاع دكتور امجد جنباز. كاين لا ريفيو اراش كنديان un article pour une relation monotorale fructueuse. Voilà. تاع مايكروسوفت اغنايت اللي حضرتهم نوفمبر الاخير 5 powerful tips to make the most of your mentee relationship. تلقاو عنده ان بوست كتبت عليه و mentoring it's your most powerful networking tool. رايا نيوتس. هادو نقدر نخلي لكم ميم لي ليان ابخي كي نخلصوا اللايف وندير له ديسكريبسيون. بون نونو كينغ اذا تضارب في الافكار تاعك كيفاش نعالجوا الوضع؟ اولا هذه تاع التضارب صعيبه شويه، قصدك انه يكونوا ديبا تاع افكار، انه يكون كيفاش هو كل واحد خصو كيمد. بس
عندكم ان بروبليم يقدر كل واحد يشوفه من الزاويه تاعو. دونك انتوما كل واحد يمد لي زارغومون تاعو، ومن بعد نتايا شوف بيان سور كي نقول مانتور ماشي لازم تكون لا كوبي تاعو ولا لازم تتبعوا لا كامل واش يقول، هو يمد لك لي زوبسيون بعد انت تشوف واش يساعدك. سيتادير اذا عندك نتايا فكره ولا راك حاب تطبقها تقدر شغل تاخذ الفكره تاعو بعين الاعتبار. تضارب لازمك تارغومونتي علاش كيفاش انت تشوفها وكيفاش هو يشوفها. دونك كل واحد يشوف من زاويه تاعو. ياسين كنت سقسيت شحال تدوم العلاقه، هي على باس في لي بروغرام لا غولاسيون تبدا ليميتي، سيتادير يقول لك هذا البروغرام تاع 6 موا ولا هذا البروغرام تاع 3 سيمين ولا هذا البروغرام من بعديتك على حسب لونغاجمون تاع هاد لي دو بيرسون. كي نقولوا في بروغرام لي دو بيرسون باش يكملوا يكومونيكيو مع بعض، يكملوا يسقسيو مع على بعض، يكملوا شغل لا غولاسيون هيومان اللي تقدر تقعد افي. جينيرالمون لي بون غولاسيون تاع المنتورينغ اللي يلحقوا لا ترانسبارونس يقعدوا افي. تسمى تلقى هادو لي دو بيرسون يتجاوزوا مع الوقت لا نوسيون تاع منتور ومنتي ويعودوا اصدقاء. زيدوا اذا كملنا انا نقول لكم تصبحوا على خير ويعطيكم الصحه على وقتكم، يعطيكم الصحه اللي حضرتوا معنا اللايف ويعطيكم الصحه بور لي كيسيون. بيان سور تقدروا تزيدوا تبعثوا لي بلوس دو كيسيون في الميساج في لينكد ان في الايميل اللي ناخذهم في عين الاعتبار باه نطور هذا المحتوى، علما انه راح يكون عندي اسبوع حافل بال الوركشوبس ولا اونلاين ولا لي كونفيرونس على المنتورينغ. في دمتم انتم واهلكم تصبحون على خير. سلام.